سلام tout le monde، ان شاء الله تكونوا كاع غاية. اليوم جيتكم بهاد la vidéo تاع كيفاش وجدت الفطور تاع l'anniversaire تاع ولدي. غادي نقول لكم de A à Z، حاجة خفيفة وسهلة و voilà. Alors بسم الله، هنايا بغيت نوجد التتبيله تاع ال brochettes، brochettes تاع الدجاج. درت deux yaourts nature، درت شوية ملح، شوية زيت، شوية بابريكا، شوية حرور، شوية كمون، شوية كركم، شوية زعتر. Voilà، plus ديروا les épices plus الحاجة تجي bien، ريحتها شابه وريحتها voilà. نخلطو كلشي في رهبة. اي انا كنت موجده déjà escalope تاعي، كنت نقيته مقطعته morceaux صغار وخلطت كل شيء، درتهم في هاد الاخر وغطيتهم وديتهم فريجيدان. هادو صوالح صنعتهم في الليل باش غدوه من داك نديرهم الفطور، ديتهم كاع وجدت كل شيء la veille. هنايا غادي نورو التتبيله تاع الدجاج. هنا درت شوية زيت، شوية كركم، شوية حرور، شوية كمون، vraiment كاع راس الحانوت quoi، شوية زعتر، شوية بابريكا، شوية ملح وشوية طوماطيس تاع القوطي. تاني نخلطو كلشي bien. انايا اخترت الجنيحات تاع الدجاج والفخوطه تاع الدجاج، وانتم ديروا لكم حابين. Même هذه التتبيله تقدروها في تاع الدجاجة complet باش ديروها في ال four et tout ça marche aussi، ولا مع اللحم ولا voilà. تاني غطيتها ودرتها في الفريجيدان. هنايا فوت الكفتة، درت اللحم مرحي، زدت له شوية قزبر، حرور، كركم، كمون، بابريكا، ملح voilà وشوية توم، وخلطت كل شيء. اي وصنعتهم boulettes صغار. تاني كل شيء وجدته la veille باش غدوه كل حاجة تكون واجدة مع الياغين، نقليهم ولا نديرهم في ال four voilà. Alors في داك البلاطو تاعي تاني وجدت شوية تاني خضرة. Alors هنايا درت شوية جوج حبات carottes، درت الماء سخون، درت معاه شوية ملح، درت ال carotte تاعي تغلى، درت تاني البطاطا تغلى، بروكولي تاني voilà. Après حمرته في المقله، زعما غير غلاو لي طابو شوية bien. اي درت شوية توم، شوية قزبر، اي حمرتهم كاع في المقله. ما وريتلكمش la vidéo كيفاش حمرتهم، mais tellement ما كانش عندي الوقت وكاع، mais voilà قطعتهم هكا les tranches، ايا وغليتهم bien، ايا après قليتهم مع الثوم والمعدنوس، اي شوية d'épices. Voilà دوك نفوتو للحم كيما الجنيحه تاع الدجاج الخضر حبيت نديرهم في ال four. Voilà خرجتهم غدوه من داك، درت papier de cuisson ودرت سدفت هذاك الدجاج تاعي. وعرفت نخبركم بها البنات، باش الدجاج تاعكم ولا اي لحم باش ما يجيكمش يابس وناشف، حكمت papier de cuisson شمختو بالماء ودرتو من الفوق، اي درتو في الفوق، درتو على 180 درجه حتى اللي تحمر bien. ما تنحوش papier حتى كي vraiment تشوفوا كل حاجة طابت، نحو ال papier تاعكم باش يزيد يحمر bien، vraiment الدجاج تاعكم واللحم يجي طري. اي هنا تاني نفوتو ال brochettes. هنا وجدت الفلفله تاني قطعتها صغار، جبت اللحم تاعي من الفريجيدان، بديت voilà ندير وحده فلفله وحده لحم وحده فلفله وحده لحم، ايا وقليتهم تاني. درك نفوتو البوراك. هنايا البوراك درت شوية بصل، شوية توم، شوية فلفله، قليتهم bien وحدهم. Après زدت سكالوب تاعي رحيتو تاني في الدار، زدت شوية سكالوب قليتو تاني bien. Après زدت كركم، بابريكا، حرور، كمون، ملح، puis voilà وشوية معدنوس يكون يابس ومعدنوس خضر، درت الزوج. ايوا وخلطت bien حتى اللحم تاعنا يطيب. ايوا هنايا زدت جوج مغارف تاع fromage blanc. C'est pour ça en fait هذاك كي نحلو البوراك تجي طري، تجي في ديك البنه تاع الفرماج تجي شابه. انا تعجبني personnellement، mais نتوما كيما تحبوا نتوما. Voilà حكمت الديول تاعي درت فيها ديك la farce parce que انا ما درتش فرماج، ما درت والو. Voilà. درت voilà، درت la farce، لويتهم bien وخليتهم على جهه. هنا نفوت للسلاطه. سلاطه قطعتها صغيره، درت تاني شوية خيار، شوية طماطيس، شوية maïs، شوية معدنوس، حاجة simple vraiment، ما درتش حاجة compliquée. هيا درت شوية ملح ودرت هذه la sauce déjà كانت واجدة، شريتها كيما هكا وجدتها. voilà هنا البلاطو تاعي حكمت planche تاع لوحة كبيرة كانت عندي، نحط تقطعي عليها ولا حاجة كبيرة، تكون كبيرة بزاف. درت من تحت كاع السلاطه. ايا après voilà كيما قلت لكم كي غليت هذيك البطاطا والكاروط وكاع، ايا قليتهم عاودت حمرتهم في المقله. هنا درت شوية زيتون كحال، شوية زيتون خضر، les sauces، درت شوية betterave تاني، الكاروط voilà كيما قلت لكم قليتها مع الثوم معدنوس، بروكولي تاني قليته تاني، غليته وقليته تاني. هنا الكفتة تاعي تاني قليتها بالزيت محاصين كيفاه. البوراك ثاني قليته، خليته قد ما يحمر كيما هكا. ايوا حطيت بلاطو صغير فوق هذاك البلاطو يكون عنده هذاك الاخر من تحت، باش en fait كي نحط اللحم تاعي voilà ال brochettes ستت كاع الصوالح هذوك من تحت. ودرت تاني قيت المرقازيتو وديت هذاك البلاطو من الفوق اللي عنده يكون حاجة عنده من تحت يكون شوية عالي. ايوا ستت فوق كاع هذاك الدجاج اللي درتو في الفوق. et voilà هذه هي البوراك جا كيما هكا من داخل. و voilà جات حاجة présentable، حاجة خفيفة، ماشي انا وجدت كلشي la veille باش هكا غدو من داك ما نغبنش. وجدت تاني بلاطو تاع فروماج مع شوية les fruits وكاعيتيك. ان شاء الله تعجبكم la vidéo، ان شاء الله يعجبكم تاني les recettes. ما تنساوش ديروا j'aime، abonnez-vous، partagez الفيديو maximum. نقول لكم سلام à la prochaine ان شاء الله، bye.